السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غادي نحاولوا نكملوا على الدرس ديال لو غرافسات. ايفيدامون ديجا هضرنا على لو غرافسات شنو كيعني. Donc le mot gras ça veut dire graphe, F pour fonctionnel, C pour commande, E c'est pour étape, IT c'est pour transition. Alors donc déjà le GraphSat c'est un programme graphique fonctionnel qui utilise les étapes et les transitions évidemment pour faire des commandes. Donc, في هذه الحصة هذه on va parler ou bien on va parler sur les types du graph set. Donc حنا عارفين باللي راه كاين مجموعة من لي تيب كاينين بلوتو كاينين 3 داكور. وحتى في الامتحانات الوطنية كمثال راه كتلقاو هاد لي 3 هادو، وبعض المرات كيعطيك الاول وكيقول لك تخادوي غير الثاني اكسيتيرا، وغادي نشوفوا ليكزومبل في لافان. Donc, il y a trois types de graph-set. Il y a un graph-set d'un point de vue du système. Le point de vue du système, la personne a dit, l'opérateur, je vois le système. Quelque chose système en général. Puisque un système automatisé, il se compose de la partie commande, la partie opérative, les préactionneurs et les capteurs. Donc, je vois le système en général. Et on va voir ça. كيفاش كنشوف السيستم اون جينيرال، يعني كنشوف لي زوبيراسيون اللي كنشوف اشنو دار، وبيان اشنو كيدير هذا السيستم هذا السيستم كيدير لي هادي كيدير لي هادي كيدير لي هادي. دونك هذا هو الجراف سيت دان بوين دو فيو دو سيستم، وغادي نشرحهم بطريقه مفصله من بعد. ثم كاين جراف سيت دان بوين دو فيو دو لا بارتي اوبيراتيف. ها هو كاين هنايا. دونك جو فوا لا بارتي اوبيراتيف، كيشوف غير هاد لا بارتي اوبيراتيف اللي كيشوف اشنو طاري فيها، واش الفيران خارج، واش الفيران داخل، واش الموتور كيدور، هادي اكسيتيرا. يعني داكشي اللي كان في البارتي اوبيراتيف اللي كيقول لي. ثم كاين غرافسات دان بوين دو فيو دو لا بارتي كوموند بي سي. ها هي. دونك هذا الاوبيراتور هذا كيقول لك جو فوا لا بارتي كوموند. لا بارتي كوموند شنو كيشوف فيها؟ كيشوف فيها لي كابتور لي برياكسيونور بلوتو، كيشوف ليها لي كابتور لي برياكسيونور اشنو كاين اشنو كاين اشنو كاين. دونك اشنو غادي ندير اشنو غادي ندير دائما في اطار لي كابتور لي برياكسيونور. دونك هادو هما لي 3 تيب دي غرافسات اللي كاينين. غرافسات بوين دو فيو دو سيستيم، غرافسات بوين دو فيو دو لا بارتي اوبيراتيف، اي غرافسات بوين دو فيو دو لا بارتي كوموند. الوغ نشوفهم واحد بواحد. هذا ان اكزومبل دان سيستيم ou bien d'un graph du point de vue du système. Donc il fait quoi? Il représente la description de procédés définis par le cahier des charges fonctionnel. Qui dit la description, son écriture en langage clair, humain, des termes ou bien des symboles, etc. Mais on utilise dans le langage clair, permet sa compréhension partout. N'importe quelle personne, soit يكون technicien, soit يكون ingénieur, soit يكون بنادم عادي، يعني المهم كليون ديالي يقدر يفهمو اشنو غادي يدير هاد لا ماشين هادي، وبيان شنو غادي يدير هاد السيستيم هذا. ماشي بالضروره يكون قاري لوتوماتيزم ولا يكون قاري الجرافسات باش يفهم. دونك داكشي علاش في الوطنيه تقريبا كيحطوا لكم هاد الجرافسات بوين دو فيو دو سيستيم فوالا، او بيان بوين دو فيو دو بارتي اوبيراتيف. المهم بحال كيحطوا لكم واحد فيهم وكيقول لكم تخادويهم لواحد اخر. داكوغ. دونك ليكزومبل ديال هاد الجرافسات بوين دو فيو دو سيستيم شنو فيه؟ دونك راه غادي يبان لكم هنايا كنبدا بليطاب زيرو ايفيدامون ليطاب انيسيال. ثم شوف شنو قلت هنا، مارش، ما درتش لا دي سي ايغريك، لا بوطون مارش، لا والو، مارش. ليطاب 1 سيغي لا طول، سيغي لا طول. فهمتي؟ بحال كتعاود واحد القصه على شي سيستيم تو سامبلومون. هذاك هو الجرافسات دو بوين دو فيو دو سيستيم. فوالا سيغي لا طول. هنا في ترانزيسيون اللي كتقول لك كمثال كيفاش طول سيغي، كيفاش غادي نعرف بلي لا طول سيغي كاين ان كابتور اكسيتيرا. حنا كنقولوا غير في البوين دو فيو دو سيستيم طول سيري. دوزيامون بوانسوني. تروازيامون بلا ترانزيسيون تالتا طول بوانسوني. شتو l'étape 3 l'action desserrer la tôle. La transition finale سي طول ديسير. شتي كان بحال كنعاود قصه على السيستيم ديالي. ها شنو كيدير؟ ها كندخل كنوريك على مارشي او بيان مارش
automatiquement la tôle كتمشي كتيرا وملي كتيرا لا tôle كدير بوانسوني وملي كتيرا بوانسوني كدير سيرا اكسيتيرا بحال هكا باش كدير البوان دو فيو دي سيستيم. اي غادي تشوفوا البوان دو فيو ديال لا بارتي اوبيراتيف راه كاين تقريبا تشابه بحال هذا بحال هذا، راه غادي يبان لكم شويه ديال التشابه، غير هاد في هاد لا بارتي اوبيراتيف كاين شويه ديال كنخدموا شويه ديال لي مو تكنيك. Donc, grâce à ce point de vue du parti opératif, il tient compte de la structure de la partie opérative pour décrire le processus. Il reprend la structure du graphe 7 point de vue du système en mutant un jeu les constituants de la partie opérative. Tout simplement. هادشي اللي كندير، ما غاديش نبقى ندير فوالا كما قلت لكم قبيله، راه في الوطني كيحط لكم ميم بوان دو في سيستيم ولا بوان دو في دو بارتي اوبيراتيف. علاش؟ حيت كيتشابهوا، راه غادي تشوفوا كيفاش كيتشابهوا. كنقول كمثال مارش بيسكو لي بوطون كاين في البارتي او كوموند انا ما كنشوفهمش لا بارتي اوبيراتيف. سيغي لا طول عادي، طول سيغي عادي. هنا شنو درت لا ديسكريبسيون، ما بقيتش درت بوانسوني كمثال، لا اشنو درت لا ديسكريبسيون ديال كيفاش كتدار العمليه ديال البونسيوناج. ها كيفاش ديسوندر لو بوانسون بوزيسيون باس، رومونتي لو بوانسون بوزيسيون هو. شتي درت لا ديسكريبسيون كيفاش كطرا ديك العمليه، من بعد درت ديسيغي لا طول ديسيغي. دونك اوتوماتيكمون الا تعطى لي هاد لا بارتي اوبيراتيف كيقول لي ترجموا لا بارتي كوموند. ها كيفاش كندير لا بارتي كوموند. L'observation du système se fait à partir de la fonction partie commande en tenant compte des éléments technologiques interface entre la partie commande et la partie opérative. داكشي اللي تنشوف تنخدم ديك الانترفاس، حيت لا بارتي كوموند غير واحد لا بارتي اللي كدير لا جيستيون ou bien traitement ديال لي دوني اللي كيجيو من طرف لوبيراتور ou bien l'utilisateur، و لي دوني اللي كيجيو من طرف لا بارتي اوبيراتيف. مزيان، لي دوني او بيان لي زوردر او بيان لي كونسيغن اللي كيجيو من طرف لوتيليزاتور، شكون اللي كيعطيو ليهم؟ كيعطي ليهم ديك لا بارتي بلوتو، كتعطي لهم ديك الانترفاس او ماشين. ديك الانترفاس او ماشين هي اللي كتعطيه لي زوردر او بيان لي كونسيغن اكسيتيرا. اي كيفاش كدير الحوار او بيان كيفاش كدير داك التواصل ديال لا كومونيكاسيون مع لا بارتي اوبيراتيف ان انترميديير ديال لي برياكسيونور اي لي كابتور. داكشي علاش داكشي باش كنعمر سميتو ديالي الكراف سيت ديالي كمثال. دونك هنا في داك البارتي فاش درت مارش، راه هذا سي ان بوطون ا اس ام كمثال، ان بوطون بور لا مارش ديال السيستيم ا اس ام، سميتو بوطون السميه. ثم درت ان دي بلس، كيفاش يدير ان دي بلس كمثال اللي فيران تيخرج باش يدير ليا السيراج ديال لا طول. ان اس 1 ça veut dire quoi un is 1 ça veut dire راه الفيران خارج ودار ليا السيراج. دوزيامون دو دي بلس شوف هذا الفيران اخر، يعني هذاك هابط، داك البوانسون هابط. دو اس 1 ça veut dire وصل لا بوزيسيون با ديال لا بوزيسيون باس. من بعد لا تروازيامون دو دي موان، يعني طالعه داك البوانسون طالع. دو اس 0 ça veut dire وصل لا بوزيسيون هوت. ثم ان دي موان يعني داك الفيران ديال اللي كيدير السيراج داخل. اي فوالا ما بقاش دار السيراج. تو سامبلومون هادشي اللي كاين في لا بارتي كوموند. دونك غير لا بارتي كوموند كنحاول نخدم فيها لي سامبول، سوا لي سامبول ديال سكون ابل لانترفاس او ماشين، او بيان لي سامبول ديال دوك ديال البراكسيونور او بيان لي كابتور. دونك هاد لابارتي بغيت نشير ليها غير حيت كدوزو فيها الوطني، ودائما لا بلوبار كيحطوا ليك سيستيم بوان دو في دو لا بارتي اوبيراتيف او بيان بوان دو في دو لا بارتي سيستيم، كيقول لك دير ليا traduction le point de vue de commande. D'accord. Alors donc غادي نساليو هاد لا بارتي هادي وندوزو لحاجه اخرى اللي هي la notion de macro étape. Alors donc une macro étape IME il a représentation unique d'un ensemble d'étapes et des transitions nommées expansion d'étapes. La macro étape se substitue
a une étape du graphe 7. L'expansion du ME comporte une étape d'entrée et une étape de sortie repérée EIS. Alors, الحاجه اللي بغيت نقولها لكم هنا في الماكرو ايتاب هو بحال الا قلتي واحد بحال الا قلتي مجموعه من لي زيتاب دو ترانزيسيون كنجمعوهم في وحده. داكور، علاش؟ حيت باش ما يكونش عندي كرافسات كبير ومعنكاش ولا بحال هكاك، كندير واحد الماكرو ايتاب وكندير ليكسبونسيون ديالها فشي بلاصه اخرى، وديك الماكرو ايتاب اللي غادي نحط في الكرافسات ديالي باش ما ندوخش، باش ما نتلفش في سميتو. هذه الاولى. ثاني حاجه بغيت نقولها لكم هي الماكرو ايتاب راه كتخدم مية سول فوا، ما غاديش نبقى ندير ماكرو ايتاب اشاك فوا بغيت داك سو بروغرام كمثال داك الكرافسات نبقى نعيط ليه بديك الطريقه، نو. دونك امبوسيبل. الماكرو ايتاب سي با ان سو بروغرام، ماكرو ايتاب سي با ان سو بروغرام. ماكرو ايتاب راه عاديه، غير بلاصه ما نكتب مجموعه من لي زيتاب كندير ديك ليطاب الاولى وحده وكنكتب الكرافسات ديالها في شي بلاصه اخرى باش ما يصدعنيش، تو سامبلومون في لا بروغراماسيون. مزيان. دونك بما انها كتعتبر بحال ليتاب، دونك tout franchissement de la transition amont de la macro étape active l'étape E d'entrée de son expansion. يعني ملي كنقول كمثال هاد ام 20 هي ماكرو ايتاب، ça veut dire ملي غادي تاكتيفا هاد ام 20 اوتوماتيكمون راه كتاكتيفا ليا ليتاب دونطري ديال هاد الماكرو étape، ديال هاد l'expansion ديال الماكرو étape. Donc l'étape de sortie participe à la validation des transitions aval de la macro-étape. La transition suivante de la macro-étape n'est validée que lorsque la dernière étape de l'expansion de macro-étape est activée. المهم باش نفهموها بهذه الطريقه، شنو قالوا لك هنا؟ قال لك هنا كمثال درتي ليتاب 19، ليتاب 20 درتي فيها ماكرو ايتاب وكنسميوها ام 20 والشكل ديال الماكرو ايتاب، ثم كاينه 21. مزيان، نفترض ان عندي 19 هي اكتيفي وبقيت كنتسنى في الترانزيسيون ايغ 1 باش تاكتيفا. اوتوماتيكوم ملي كتاكتيفا ايغ 1 شنو كدوز لاكتيفاسيون الام 20. ملي كتاكتيفا هاد ام 20 شنو كيولي كيطرا؟ غير كتاكتيفا اوتوماتيكمون لونطري ديالتها هي اللي كتاكتيفا، يعني لونطري ديال ليكسبونسيون ديالها كنبداوها ب او وكنتلاوها ب اس. داكور، كنبداوها ب او وكنتلاوها ب اس. دونك كاينه هاد او كتاخد نفس الرقم ديال الماكرو ايتاب، دونك او 20 وكنديرو 21 22 23 اكسيتيرا. ماشي مشكل الا عاودنا هنا، شتي راه كاينه 21 هنا وكاينه 21 هنا، سي با سان بروبليم. حيت ملي كنمشي كندخل الماكرو ايتاب هنا، ملي كندخل ليكسبونسيون ديالها راه اوتوماتيكمون كيتنسى عليا هاد الكراف 7، حتى كنسالي هذا عاد كنرجع ليه. داكور، دونك ماشي مشكل الا عاودت نفس الترقيم ديال لي زيتاب. بيان، دونك نعاود نشرح لكم شنو كنعني. دونك ماكرو ايتاب هي واحد ليكسبونسيون كتدار، ماشي سو بروغرام، سي با ان سو بروغرام كنعيط ليه وقت ما بغيت، نو. هي كنعيط ليها اون سول فوا. علاش كتصلح غير باش الكرافسات ديالي ما يبقاش يكون طويل ومعنكش، تو سامبلومون. داكور. الوغ دونك نفترض ان هذه تاكتيفات، دونك كتاكتيفا او 20 ملي كيتحققوا الشروط، دونك كتاكتيفا 21 22 اكسيتيرا حتى كتوصل لاكتيفاسيون ديال اس 20. عاد كنتسنى هذه باش دير فرونشيسمون ديال هاد الترانزيسيون. ملي كتكون كوريكت عاد كندوز ل 21 هذه. داكور، تفاهمنا في الماكرو ايتاب. الماكرو ايتاب الشباب ما تصدعوش بها راسكم حيت راه والو ماكرو ايتاب راه غير واحد ليكسبونسيون وصافي، راه ماشي شي حاجه اللي معقده، فهمتوني؟ راه والو، راه غير بلاصه ما ندير كراف سات في بلاصتو نبقى نكبر الكراف سات ونرونو وتكون تما بزاف ديال لي زيتاب بزاف ديال الترقيمات وهادي. دونك اشنو كنديرها ماكرو ايتاب وكنهني راسي، تو سامبلومون صافي. ما تصدعوا بها راسكم عافاكم. ندوزو دابا لكراف سات ou bien la notion des tâches. Alors, donc, lorsque le fonctionnement devient complexe, sa description par un graphe SAT comporte, ou bien comportant un grand nombre d'étapes et de structures diverses, devient difficile, évidemment. كل ما كيكونوا لي زيتاب كتار وكل ما كيكونوا لي بروسيسوس كتار وداكشي راه اوتوماتيكمون راه الكراف سات تيكون قاصح. Il est alors préférable de faire une description de fonctionnement éclatée par plusieurs graphes élémentaires. داكشي اللي كيديروا، شنو كيديروا؟
هنا دابا بحال قلتي وبلا بحال قلتو كيحط دوك لي سو بروغرام. هاد دابا كيتحط لي سو بروغرام، كيشوف لي زوبيراسيون اللي كيتعاودوا بزاف وكيبقى يعيط ليهم. هادو هما لي غافسات ديال لا نوسيون ديال لي طاش. كيبقى يعيط ليهم كما بغيتيهم. كمثال عندي واحد لوبيراسيون كتعاود بليزيور فوا، ما غاديش ندخلها انا الكرافسات ونبقاو نعاودها بليزيور فوا. دونك اشنو كندير، كنحطها كرافسات ديالها بوحدها، كتسمى كرافسات ديال لي طاش، وقت ما بغيتها كنعيط ليه اوتوماتيكمون. Donc, voilà. Il devient alors impératif de faire dialoguer ces grapsats entre eux pour synchroniser leur évolution. هذه معروفة. خص دائما نحافظ ديك la communication entre les grapsats principales et les grapsats ديال les tâches. Le fonctionnement est décomposé en différentes tâches, grapsats de tâches, l'ordonnance ou bien l'ordonnancement des tâches décrit leur chronologie et les lances grapsat de coordination des tâches ou de gestion. هذا هو الجرافسات برانسيبال. الوغ كمثال نعطيكم هاد ليكزومبل هذا باش ما نكثرش عليكم، حيت راه واخا هكا كيبان لكم صعيب وداك الشيء راه ساهل. الوغ كمثال هاد الجرافسات، هذا هو الجرافسات برانسيبال، وهذا واحد الجرافسات ديال لاطاش. المهم كاين بزاف ديال الجرافسات. حنا اخترنا هاد لابارتي هادي باش تكون سامبل اكسبليكي. دونك كمثال حنا كاينين في الزيرو، عندي هاد لي كونديسيون دزنا لواحد، درت هاد لاكسيون طرات عندي هاد لا كونديسيون دزنا لدو. شنو غادي يطرا لدو؟ دو راه لاحظتوها راه عاد اكتيفا، ولكن شنو هي لا ترانزيسيون ديالها؟ راهي اكس 14. اكس 14 راه سي با اون كابتور ولا شي حاجه، راه ايطاب. دونك اشنو غادي دير؟ شوفوا نتوما شنو درت في اكس 2. شفتوها؟ يعني اشاك فوا كنوصل ليطاب 2 بلاص ما نبقى ندير كمثال نبقى نعاود هاد الشيء كامل 11 12 13 14 نبقى نحطها هنا، وشويه بغيت نعيط ليها نبقى نعاود نحطها تحت منها واكسيتيرا. كيكون داك الشيء يعني كاشو طويل بزاف. دونك اشنو كندير؟ كناخذ كمثال هاد دو، راه هاد دو هادي شوف هادي راه هادي ايطاب انيسيال وهادي ايطاب انيسيال. ملي كتاكتيفي هادي شوف اشنو طرا. ملي كتاكتيفا دو راه اوتوماتيكمون هادي ديجا ماكتيفيا. ملي كتاكتيفا دو اشنو طرا الاكس 2 شتوه راه حتى هو ماكتيفي. داكوغ اوتوماتيكمون ماكتيفي. دونك كيمشي كيكمل هاد الشيء كامل، كيبقى يخدم حتى كيولي عنده اكس 2 بار. سافو دير كوا اكس 2 بار؟ يعني ملي كتاكتيفي هاد 14 اكس 14 شتي شنو كتلاحظوا؟ هاد ترانزيسيون راه حتى هي كتاكتيفا. دونك اوتوماتيكمون عندي دو ما اكتيفيا وعندي اكس 14 ما اكتيفيا. دونك كندوز لاكس 3. ملي كندوز لاكس 3 شنو طرا لاكس 2 ديزاكتيفي. دونك شنو طرا لهنا؟ هاد لا ترانزيسيون ولات فري. اكس 2 ديزاكتيفي بار. شفتوها بار سافو دير ديزاكتيفي. ولات صحه كنرجع لليس وكنتسنى عاود اكس 2. ثم كنكمل البروغرام ديالي عاود كنرجع. ملي كنوصل عاود لاكس 2 كندير هاد البروغرام مزيان. نفترض ان عندي دو كتعيط لهاد السو بروغرام وبغيت حتى 4 تعيط ليه. كمثال شنو غادي ندير؟ راه اكس 2 كندير اكس 2 بلس اكس 4. شفتوها؟ بلس اكس 4. وكندير نفس الشيء هنا اكس 2 بار بلس اكس 4 بار. داكوغ ou bien فوالا ندير فوا هنا كندير اكس 2 بار فوا اكس 4 بار. خص ضروري ديزاكتيفو بجوج. داكوغ بهاد الطريقه هادي كنولي كمثال كنعيط لهاد البروغرام ديال لاطو بيان هاد لاطاش هذا كنعيط ليها ب 2 وكنعيط ليها ب 4. عرفت واش فهمتوني مزيان؟ الوغ دونك نعطيكم ليكزومبل ديال السيستيم اللي قلت لكم قبيله اللي هو سيستيم ديال جيستيون دي باركينغ. شتو الغرافسات كي داير؟ قال لكم غرافسات دو بوين دو في دو سيستيم. Véhicule présenté à l'entrée, levé barrière, allumé voyant, barrière levée. داكشي اللي كيشوف هو راه كيدير لها ديسكريبسيون. ومن بعد ملي اشنو قال لكم رومبليغ هاد الغرافسات ديال بوين دو في كوموند. كتغومبليو كتعوضوا كلشي بلي كابتور. شتيه غير كمثال اللي بغيت نعطيكم في داك البوين دو في دو سيستيم والبوين دو في دو بارتي اوبيراتيف والبوين دو في دو بارتي كوموند. الوغ دونك غادي نحاول نشرح لكم هاد لابارتي ديال لا جيستيون
مزيان في هذا البروغرام هذا وبيان في فوالا في هذا البروغرام هذا. اذا في هاد لابارتي هادي غنحاول نشرح لكم ديال البروغرام سو بروغرام ديال لي طاش مزيان باش تفهموه مزيان. دونك كيما قلت لكم قبيله، الا عندي ان غرافسات اللي هو الغرافسات ديال البرانسيبال، وكان غرافسات ديال طاش 1 كمثال. داكوغ. عندي كمثال لاكتيفاسيون ديال ليتاب 1 كتاكتيفي لي هاد الغرافسات اكسيتيرا. المهم غادي نحاول نشرح لكم بالانيماسيون بواحد اللوجيسيال اللي رياليزيتو باوتومجين. داكوغ. هاد الاوتوماشين هذا راه يشرح لكم داكشي مزيان وبالتفصيل وبالتدقيق. دونك هذه بطريقه علاش؟ حيت انا درت تساوي هنا واحد واحد. دونك كتدار بطريقه اوتوماتيكيه. نبقاو نديرو ستيب باي ستيب. دونك هنا في هذه الحاله عندي شوف في لي غرافسات توت لي زيتاب انيسيال كاملين كيتاكتيفاو. داكوغ. دونك دابا هادي تاكتيفات الزيرو تاكتيفات الويت. دونك هذا هو الغرافسات البرانسيبال ديالي وهذا هو الغرافسات ديال لي طاش. دونك اشنو غادي يطرا؟ ها هي ستيب الاولى. دونك داز ل1. داكوغ. دونك اشنو طرا هنايا؟ شتي بالصفر x1 الي اكتيفي. دونك هادي اكتيفي x1 اكتيفي. شنو غادي يوقع؟ شتي داز ل9 ما دازش لجوج. علاش؟ حيت كيتسنى في x10. داز ل9 يعني غادي يدير هاد السو بروغرام عاد يمشي للبروغرام برانسيبال. شتو داز 9 ثم داز ل10. دابا هاد x10 راه اكتيفيا. دونك هادي شنو طرا ليها؟ الي اكتيفي. داكوغ. دونك شنو غادي يطرا؟ غادي يدوز ل2 وهذا ما غادي يدير والو. علاش؟ حيت x1 بار ماشي اكتيفي. دونك x3 بار اللي خدامه. دونك كتسنى هادي حتى تكون خدمه عاد ترجع. دونك ستيب الثانيه داز من 1 ل2. شتو دابا عندي لا كونديسيون خدامه x1 الي ديزاكتيفي x3 الي ديزاكتيفي. دونك غادي شنو غادي يدير؟ غادي يرجع ل8 وهذا غادي يمشي ل3. شتي هذا رجع ل8 وهذا مشى ل3. شنو غادي يدير هذا؟ غادي يبقى هنا في 3 حتى كيسالي عاود السو بروغرام ديالو. دونك x1 بلس x3. دونك دابا x3 صحيحه. دونك غادي يدوز ل9. شتو هذا راه باقي هنا في ليطاب 3 حتى يكمل هذا البروغرام هذا البروغرام ديال لا طاش بيان سو بروغرام عاد يدوز عاود ل1. شتي وصل دابا لاكس 10. ملي وصل لاكس 10 شنو درا؟ هادي ولات اكتيفي. دونك غادي يدوز ليطاب 0. فوالا هو داز ليطاب 0. داكوغ. ودابا ولات عندي هاد لي دو كونديسيون سون كوريكت. الوغ غادي يدوز حتى هو ليطاب الثانية. فوالا كنفس الشيء كيبقى يتعاود. يعني شنو درت هنايا؟ درت هنا ان سو بروغرام باش كنعيط ليه بليطاب 1 وكنعيط ليه بليطاب 3. ها هي x1 بلس x3 كنعيط ليه بليطاب 1 وبليطاب 3. الا بغيت نعيط ليه كندير x1 بلس x3. بغيت نخرج منه كندير x1 بار فوا x3 بار. داكوغ. اي فوالا. دونك بو مزيان شنو كيوقع حتى كيسالي السو بروغرام ديالي عاد كنرجع عاود البروغرام برانسيبال. اي فوالا. دونك الا عندكم شي سؤال اخر ياك نيزيتي با لي بوزي عليا في الكومونتير. وحتى الا بغيتو اللوجيسيال راه يقدر نخدمو معاكم. دونك سي با ان بروبليم. المهم نحاولوا عافاكم. راه اسهل حاجه هي الماكرو ايتاب والغرافسات ديال لي طاش راه ساهلين بزاف. الماكرو ايتاب شنو قلنا عليها؟ راه كندير دابا الريزومي. الماكرو ايتاب شنو قلنا عليها؟ قلنا الماكرو ايتاب راه سي با ان سو بروغرام. تو سامبلومون الماكرو ايتاب هي واحد بحال قلتي لابغيفياسيون ديال دوك لي زيتاب بحال الاكسبونسيون ديالهم. كنمشي كندير واحد ليطاب بلاص ما ندير 10 و20 و30 وكان سميتو ونعنكش الغرافسات برانسيبال ديالها. شنو كندير بلاصتها ماكرو ايطاب وكندير في جهه اخرى كمثال بحال هكا كندير داك الغرافسات ديال الماكرو ايطاب. وكما قلت لكم ماكرو ايطاب كنعيط ليها اون سول فوا صاي ما كنبقاش نعيط ليها وقت ما بغيت. الوغ كو الغرافسات ديال لي طاش تيكون عندي ان غرافسات برينسيبال وتيكون لي غرافسات وكيكون عندي لي غرافسات ديال لي طاش اخرين. لي طاش سافو دير ان سو بروغرام. وقت ما بغيت واحد لاطاش كنعيط ليها كتمشي كتيكزيكوتا عاد كندوز في الغرافسات برينسيبال ليطاب اخرى اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كما قلت لكم الا عندكم دي كيسيون حطوهم ليا في الكومونتير. اي ا توت